هذا البولندي الاقجم، بولندي اقجم هذا، العيون اهل الناصريه. تحياتي لكم. وهذا العيون اهل تكريت يتدللون. وين من المضغوطين؟ يقولون صباح زنقانه ما عنده خوش طيور مو حلوات. عمي، العيون الجناية الراقين الابطال، العيون علي ابو زين عابدين وابو داود وباسم القصاب. روح اطلع. العيون منير الهاجري. عمي، العيون كل الابطال. عمي، العراق شلع قلع. لك عمي، منو بقى بعد؟ رحيم شرهان، لك محمد الصيني، احمد ومحمد، محمد ابو شوارب واحمد الكربلائي وستار الكربلائي.